وينكم يا ناس؟ والله كنت قاعد معناتها امبارح بالسيف ما طارت الثمنة وكذا، فهمت ولا؟ طولت لها. كلمني وليد يقرا وين، قال لي ربيع شيء نعمل حويره بيره نهار الأحد. نهار الأحد ابعد زبي، هذاك نهار الأحد نتاع جبانه، نتاع كنيسيه، نتاع معناتها ارزن زب ورم نهار اللي خلقه ربي هو نهار الأحد. تقال lundi قلت له طل عليك من فوق الشجرة من غادي في زبي، فهمت ولا؟ ما اللي صغير معناتها وش تعدي devoir نهار الاثنين، الله اعلم شنو المعمل تخدم فيه، شنو العيش الكحله نتاع زبي. قالوا نهار الأحد وحد وين زبي، حد نتاع انسان زبي. قال لي حتى الكرة هاي، قال لي حتى الكرة نعم لحد مش يعني كورة ونسبي يا ولدي. النيك يكرهوك فيك، خرية في المحاض يكرهوك، نيكم ما تبدا تبارك تخرى حاجة وشوكم، فهمت؟ لازم ينقص ناقوس ولا الزبي ولا خرية يكرهوك فيه، سلا يكرهوك فيها، كل شيء، الشراب، النيك، كل شيء يكرهوك فيه الزبي، يكرهوك فيه. دعوة هبطة على زبوبنا، ما نعرف شكون خاري على زبوبنا من اللي احنا صغار شمال افريقيا. يا ولدي عيشة كحلة متاع الزبي، برا يا ولدي برا، قالوا نهار الأحد برا يا ولدي زبي. كان فما نهار الجمعة، نهار السبت، نهار مرحبا، ما حتى مشكل، ما دابني congé maladie اي.